في الصبح لشوف شوفي ما في بالسوشيال ميديا، عم قلب بالتلفزيون عم قلب بالتليفون هيك، ولا بيطلع معي المقطع هذا. شوفوا لي هالمقطع. ولا ليته. انتوا شوفوا لي قمة الخشوع، يعني هذيك مندمجة. يعني تخيل واحد جنبك قاعد هيك وعم بيعمل لك هيك. والله تقوم تشلقه بالشحاطة كيف لو ما بعرف. شوفوا انتم من قوة ما غرفيتها مندمجة، وهذيك مصدقة حالها، فبتقول لها الأذان. يعني هي كانت في قمة الخشوع ما شاء الله بهالصوت. اسمعوا الأذان. عم بتعمل لها هيك. الله. الأذان إيمان وسعاد خشوع، لك هذيك مندمجة. الله. يعني هاي الموسيقى ما بتعرفها لحن، ما بتعرفها معزة، ما بتعرفها غنمة عم بتلحن موزعة موسيقى. وهديك الله الله الله. اسمعوا لها الأطفائية. هلا فين الساعة؟ فين الصبح يا الله؟ شو تحس أطفائية. شو يعني انت قبل ما تنشر المقطع ما طلعتي عليه؟ يعني قالت لرفيقتها واو على الخشوع، لازم تنشري لانه في عندك صوت، يعني احساس. الفنانين كلها رح تتصل معك، الموزعين، الملحنين، سيارات الاطفاء، كله رح انت انشري المقطع وشلي عرضه البنت. قالت لها ايه انشريه؟ هذيك اخذ دور بحالها، بتقول لها الاذان بتكمل لها، بتقول لها اطفائيه بتكمل لها، بتقول لها بياعين بصل بتكمل لها. شو يعني ما مدموجين كثير هذيك. انا انزين شوفوا لي اللقطه، شوفوا لي. انا ما عاجبني غير صفنة هي البنت هي. الله شماي الك ونا. الله خشوع خشوع خشوع. اعطينا وحده لسوبر ستار اكاديمي. الله. وهديك قاعده وراها. أريا إذا لم تشارك هذا الفيديو فاعلم إن الشيطان قد ملعك. لازم نوصل هالبنت للنجومية، وقريبا راح أرجع لكم بهالفيديوهات لأنه لازم ما عاد فيني. والسلام.